بسم الله الرحمن الرحيم. پارا نمبر 20 ابتداء سورة العنكبوت آیت نمبر 632 صفحہ نمبر 632. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام میم. الله خپويږي په معنا د دې الفاظو. احسب الناس خیال کوي خلق ان یترکو چې دای به پری خودل شي ان یقولوا آمنا صرف چې دای وای چې مونږ ایمان راوړې دي وهم لا یفتنون او په دای به امتحان ناراضي. ولقد پس ضرور